تبعي معايا مليح وسمعي مليح، راح نعطيك اسرار تاع الحريره كيفاش تجيك شابه وتجيك حمراء وتجي خاثره وتجي حريره وعليها الكلام كما يقولوا. راح نعطيك اسرار البنات بمقادير جد بسيطة وطريقه سهلة. تبعوا معايا ودوا هذوك الاسرار وروحوا ديروا الحريره تاعكم ورجعوا لي الخبر، تخرج حريره ما شاء الله. بسم الله الصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم البنات في الفيديو تاع اليوم. الفيديو تاع اليوم البنات راح نديروا الحريره مع بعض. راح نرابو زوج حبات تاع بصل البنات، رابيهم ولا قطعيهم عشوائي على خاطر من بعد راح نرحو كلش. راح ديري شوفوا les épices قبل البنات، شوفوا عندي زوج مكعبات تاع مرق الدجاج، عندي مغرف معمره تاع اكل تاع راس الحانوت، ومغرف معمره تاع عكري البنات احمر، عندي نص مغرف تاع فلفل اسود، ونص مغرف تاع فواحه البنات، les épices هذوك تاع الفواحه هذو هما. هنايا عندي البنات كمية مليحة تاع زعتر، وعندي ثاني نعناع اليابس ثاني كمية هكا بين الصباع البنات، ترفدوا كمية مليحة هكا بين صباعكم، كمية مليحة ترفدوها باه تجي الحريره تاعكم البنه تاعها تجي شابه وتجي ما شاء الله حريره روعه. في الطنجره تاعنا البنات قلت لكم نرابو زوج حبات بصل ولا نقطعوهم عشوائي على خاطر من بعد غادي نرحو كلش. هذه هي البنات. ونديروا ربطه تاع قزبر، اذا عندك الكرافس ديري ثاني شوية تاع كرافس، ديري الدجاج اللي عندك البنات، راكم عارفين نديروا دوك الرقبة هذيك. انا كانت عندي الرقبة تاع ال dinde قسمتها على زوج البنات ودرتها غير للبنه. عندك ال carcasse هذاك تاع الصدر تاع الدجاج ثاني ديريه بني به اللي عندك البنات، عندك جنحين عندك، المهم تبنيها المرقه تاع الحريره تاعك وخلاص. هنايا البنات اول سر، ماكش راح ديري البطاطا في الحريره، البطاطا هي اللي من بعد كي نرحوها هي اللي تبيض لنا الحريره تاعنا. ديري الطماطم الشاد ديري وتقعد لك الحريره بيضاء، خاطش البطاطا كما قلت لكم ايفيتوها البنات، ما ديروهاش في الحريره. هذا اول حاجة البنات. هنايا نديرو زوج مغارف كبار تاع طماطم مصبره، ونديرو البنات كمية تاع الزيت قيس فنجال ولا، ونقلو هذوك الصوالح تاعنا مليح مليح. راح ندير الزروديه البنات، انا هنا راهم عاد ما جابوليش الزروديه، من بعد كي يجيبوها لي معليش نرميها غير من بعد في ذيك المرقه ونخليها طيب، ومن بعد نرحي كلش. هذه هي البنات. هنايا قلو مليح مليح، نقلو مليح هذاك البصله تاعنا مع هذاك الدجاج، ومن بعد نديرو الماء سخون البنات. هنا قلت لكم ما نديروش البطاطا، ونقلو مليح البنات. هنا ديروا غير شوية تاع ماء وخلوها تطبخ واحد زوج دقائق ولا ثلاثة، ومن بعد كملوا الماء الكمية اللي راكم باغيينها كيما هكا البنات. اذا قلنا اول حاجة البنات ما ديروش البطاطا في البطاطا، ما ديروهاش في الحريره خاطر هي اللي تبيض لنا الماكلة. ثاني حاجة البنات، انا ندير الزعتر وندير النعناع يابس البنات، هذو يعطوكم واحد البنه واحد تجيكم الحريره تاعكم تجي البنه تاعها ما شاء الله. ندير الزعتر وندير النعناع يابس. هنايا البنات كي درت الماء تاعي اللي راني مسحقاتو، درت هنايا زوج كيسان تاع التشيشه هذيك البنات اللي راني خدمتها معكم من قبل، تشيشه تاع الزرع البنات البيضة العادية ماشي مرمز، بصح كنت حمصتها كما نقولوا حنا على النار حتى دات داك اللون الذهبي. درت منها هنايا زوج كيسان كما راكم تشوفوا، ونخلطها ونخليها طيب على غرضها. هنا كي طابت البنات شوفوا الحريره تاعكم راهي ثقلت كيما هكا، شوفوا البنات راهي ثقلت الحريره تاعي. وهنايا راني زايدة الزروديه البنات، زدت ثلاث حبات تاع الزروديه كبار زدتهم هنايا طابوا معاها كيما هكا البنات. هذه هي الحريره تاعنا، شوفوا هنا بعد ما طابت وثقلت. هنايا نجيب كسكاس ونصفيها كيما راكم تشوفوا البنات، جبت طنجره واحدة اخرى ونجيب كسكاس ونصفي ديك الحريره تاعي كامل، تبقاو هكا تصفوا فيها بديك الكسكاس تتنزل هذيك الحريره لتحت. نحو ذوك الطراف تاع الدجاج ولا اللي راكم دايرينهم، نحوهم بجهة البنات وقعدوا تصفوا في الحريره تاعكم. نحو هذاك الكرافس والقزبر ثاني نحوهم، خلاص راهم طلقوا البنه. الثوم ثاني البنات ديروا كمية مليحة تاع الثوم، انا نشتو درت حبات الكبار البنات درتهم، واذا عندك كانوا الحبات صغار ديري كاع راس كامل ديريه هكا. ثاني الحريره تبغي الثوم، تبغي الثوم بزاف بزاف كيما هكا البنات. هنايا بقاو تحركوا فيها تحركوا فيها حتى تنزل كاع لتحت في الطنجره هذيك، تنزل كاع ديك الحريره تنزل لتحت، ومن بعديها نميكسوها البنات. هذه هي، نبقاو نحركوا فيها البنات هكا ونهبطوا في ديك التشيشه هذيك البنات والخضره، ماشي الخضرة البنات، مش دايرة الخضرة، غير البصله والزروديه. نفتتهم كيما هكا البنات ب la louche ونبدا نهبط فيهم، يهبطوا كامل لتحت. كي تقعد لك غير ديك التشيشه الخشينه كيما هكا ميكسيها البنات. السر الثاني باه الحريره تاعك تجيك حمراء وتجيك شابه، ما تميكسيش كامل في الطنجره، يعني ماشي تنحي الطنجره نتاعك من فوق النار وتميكسي الخضرة تاعك الداخل في الطنجره كامل، لازم تصفيها ومن بعد ديك التشيشه اللي تقعد لك في ذاك الكسكاس هي اللي تميكسيها، زيدي عليها شوية تاع ماء تهبط لتحت. هذه هي البنات. شوفوا هنا البنات بعد ما رحينا ميكسينا ديك، يعني وصفيناها وميكسينا ديك اللي قعدت، شوفوا كي خرجت شابه وتخرج لكم ما شاء الله. اذا البنات évitez ما ديروش البطاطا وما تميكسوش كامل الحريره تاعكم في الطنجره، لازم حتى تصفوها واللي تبقى في الكسكاس هي اللي تميكسوها. كي ديروا طماطش البنات ثاني ديروا لها غير شوية تاع ما وخلوها تطبخ، ومن بعد كملوا الماء تاعكم كامل ديروه، وثاني ديروا لها شوية الزعتر البنات، والزعتر والثوم والنعناع يابس البنات. الحريره تبغي les épices وتبغي هذا الحشاوش وهذا الوسمهين يجوكم ما شاء الله. وديروا les épices بكمية مليحة البنات، ماشي تشحوا فيهم هكا باه تجي الحريره تاعكم تجي ما شاء الله، وتجي شوف تجيكم بين ثقيلة وبين خفيفة، تجي روعه البنات. هذو هما الاسرار البنات تاع الحريره، بغيت نعطيهم لخياتي. نتمنى تستفادوا من هذه النصائح البنات، ونتمنى تجربوها وتعجبكم ان شاء الله، وربي يتقبل صيامكم وقيامكم ان شاء الله. وكثروا الدعاء البنات وما تنساونيش من خالص دعائكم. وهذا هو فيديو تاعنا لنهار اليوم البنات، وهذه هي طلة ام اسحاق لنهار اليوم. نتمنى طلتي كانت خفيفة ظريفة عليكم، وفي الفيديو الجاي ان شاء الله.